بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش حوالكم البنات؟ واش اخباركم؟ نتمنى تكونوا لاباس ان شاء الله. واش حوالكم مع رمضان؟ نتمنى يفوت علينا بالصحة والهنا ان شاء الله. اليوم البنات كما راكم تشوفوا جبت لكم عصير ولا شربات غير بحبه برتقال وحبه تفاح. كل واحد كما يحب يستعمل، كل وحده تستعمل المتوفر عندها في البيت. تحب تستعمل الاحمر، تحب تستعمل الاصفر. هكذا البنات. l'essentiel البنات كما راكم تشوفوا، هذه التفاحة رايحة نربيها كما شفتوا، عفوا نحي لها القشور تاعها. كما راكم تشوفوا l'essentiel البنات، ما تنساوليش بال j'aime والاشتراك في القناة كي يصلكم كل جديد. والبنات حاولوا بارطاجيو مع احبابكم وصحابكم كي تعم الفائدة اكيد. هذه هي البنات، هكذا البنات. بعد ما درت مبشور البرتقال وقشرتها وخليت لها غير هذاك الشيء اللي في الوسط باه ما يجيش العصير مر، نجي هنا ونقسمها مرصوات صغيرين خلاص كما راكم تشوفوا. كما راكم تشوفوا نديرهم مرصوات صغيرين خلاص، ونزيد نجي بالبرتقاله هذيك نقيها، ما نقشرهاش البنات، نخليها بها بقشورها. هذاك القشور تاعها يزيد يمد ذوق وبنه وفيه فيتامين كبير كبير البنات. كما راكم تشوفوا نقيها غير في الوسط، ومن بعدها هي تاني نديرها نقصها مرصوات صغيرين خلاص. تعمدت البنات ما نقطعش المقاطع هادو، نخلي كلش باه تشوفوا ونوضح لكم باختصار شديد، باه نوضح لكم كيفاه خدمت وكيفاه كان كل شيء هكذا. كما راكم تشوفوا البنات هكذا نديرو مرصوات صغيرين. البنات كما راكم تشوفوا درك بعد ما قصيتها مرصوات صغيرة البرتقال والتفاح، نجي هنا ونحط حبه تاع اكتيفيا. كل وحده تحط دانون المتوفر عندها في البيت، ومن الافضل البنات اللي تحط تاع ذوق الفانيلا. انا ما كانش عندي متوفر، حطيت ذوق الفراوله. mais البنات واحد الذوق جا واحد الذوق ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، ما عندي ما نقول لكم فيه. جاي يهبل يهبل، بنين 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 وخاتر هكذا البنات. جربوه البنات، جربوه وما راحينش تندموا اكيد. على بالي بلي رايح يعجبكم، وعلى بالي بلي راح ترجع وصفه معتمدة عندكم ان شاء الله. كما راكم تشوفوا البنات عندي لتر تاع الماء، نزيد شوية تاع الماء هكذا شوية. هذيك هي اللتر اللي نخدم بها، اللتر تاع الماء اللي نخدم به، ما نزيدش اكثر من اللتر تاع الماء هكذا. ودرك البنات هنا نجي نزيد السكر. البنات السكر كل وحده والذوق تاعها، وكل وحده والفواكه تاعها هكذا البنات. كاينه اللي الفواكه تاعها حامضين، كاينه اللي حلوين البنات. كاينين اللي يستعملوا كاس، كاينين اللي يستعملوا l'essentiel. انا استعملت 3 ملاعق كبيرة هكذا البنات. هكذا البنات. ونجيبوا ال bras mixeur كما راكم تشوفوا، ونقعد نميكسي فيها كما راكم تشوفوا حتى يتطحن هذاك الشيء كامل، ولا يتميكسا هذاك الشيء كامل، يتميكسا مليح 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 مليح. واللي تحب البنات ما تصفيهش ما كاين حتى مشكل. كاين اللي يحبوا ياكلوه به بالحبيبات، هذا يشربوه عفوا به بالحبيبات هذوك، ما كاين حتى مشكل هكذا. درك البنات كما راكم تشوفوا بعد ما ميكسيتو كامل ورجعتو ما فيهش الحبيبات، نجيبوا البنات bol ونجيبوا الصفايه. نجيبوا الصفايه اكيد ونقعدوا نصفي فيه باه هذاك الشيء اللي من فوق يقعد من فوق. وكما قلت لكم البنات اللي تحب ما تصفيهش هكذا، لكن اللي يحبوا يشربوه به بالحبيبات هذيك، ومهما نصفيوه البنات يقعد خاطر وبنين. جربوه البنات، جربوه، على بالي ما راحيش تندموا عليه. هكذا البنات انا صفيته بالصفايه هذيك اللي رقيقه خلاص، ومن بعد قلت علاه ليا الغبينه هذا كامل لازم نبدل الصفايه شوية تجي عريضة كما راكم تشوفوا. وقلت لكم البنات الماء تزيدوا toujours من اللتر هذيك تاع الماء، ما كثرش من اللتر هذيك تاع الماء باه يجيكم القوام تاعو مليح هكذا. l'essentiel البنات بعد ما صفيتو كلشي نجيبو هذه اللتر تاع الماء اللي نقصنا منها، يعني خدمنا منها شوية، ونزيدها كامل. كما راكم تشوفوا ويجي البنات خاطر وبنين. واش نقول لكم يا البنات، غير جربوه ورجعوا لي بالخبر هكذا كما راكم تشوفوا. درك البنات نحطو في كما راكم تشوفوا البنات كيفاه خاطر وبنين. l'essentiel البنات كما مرة نقول لكم دائما ما تنسونيش ب les j'aime والاشتراك في القناة كي يصلكم كل جديد ان شاء الله. كما راكم تشوفوا البنات. المهم البنات واش نقول لكم، هذه هي الوصفة، هذا هو الشرح، هذا هم المكونات، سهلين بسيطين سريع التحضير، يوجد في وقت وجيز جدا جدا. نتمنى البنات تجربوها، وطبيعي même الاطفال تاعكم كي تمد لهم تشربوا وانتم تكونوا متاكدين باللي راهم يشربوا في حاجة طبيعية وصحية هكذا البنات. المهم البنات سلام.